سارة تعرضت لتحرش جنسي، بس جربت تعيش حياتها بشكل طبيعي، تروح على الشغل، تظهر مع أصحابها. تسهر، تنبسط وما تخاف. لحالك؟ عم نسهر مع بعض الليلة؟ بس هيدي مش سارة.